وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، اسمي محمد حذيفة، اسم والدي قاري محمد عرفان القاسمي، وأنا أسكن هنا بولاية مهاراشترا الهند، ووطني الأصلي نهتور بمنطقة بجنور بولاية يوفي، وأنا أتعلم في الجامعة المحمدية بأحمد نغر بولاية مهاراشترا الهند. وأنا شاركت في هذه الدورة التدريبية لتعلم اللغة العربية المنعقدة في الجامعة الإسلامية شعب العلوم بأكلكوا. والآن أريد أن أقدم أمامكم انطباعاتي، فكنت لا أستطيع أن أتكلم باللغة العربية وأكتب باللغة العربية وأطالع الكتب العربية، لكن لما شاركت في هذه الدورة التدريبية فوجدت هنا الأشياء المفيدة التي ما وجدتها، فمنها أني وجدت هنا البيئة اللغة العربية. وإنكم لتعرفون معرفة جيدة أن البيئة لا بد منها لتعلم اللغة، وتعلمت هنا أشياء كثيرة ما تعلمت إلى الآن. على سبيل المثال طريقة الحوار والمناقشة، وطريقة إلقاء الخطب، وطريقة إلقاء القصص. وأخيرا أشكر الله سبحانه وتعالى الذي أعطانا هذه الفرصة الذهبية الثمينة. وبعده أشكر أساتذتنا والمساعدين لأنهم اجتهدوا علينا اجتهادا كثيرا. وبهذا أكتفي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد طلحة